ملعبي تنفض الأرض ويطير الغبار، ولا دعوكم طير تقف لها باللي تبي. لا غزاك الوقت ما للكبار الا الكبار، قول يا علو اهلي واحتزم في ملعبي. قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية النية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خلى الحراسيس في سوق الشريطية. شاعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة لي شاعر المية. غني حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية، واليا دعاني سعد في ساعة يلقاني، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، اخويا واقف معه بالوقفة الحية. وعبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل الله الله الله. ترحيبة باسمهم ويقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس الكبارية، يا مرحبا في حفل من يكرم العاني، اخوي والليلة الوقفات علوية. ما عاد عندي عذر والقافية الخاني، والطير لا صوتت بالراس جنية، يا مطير يا درع جنبي يا اهل الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية. يوم انها بحد سيف وضرب فرساني، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، من فعلنا يكسر الكايخ قوية. معنا عصا موسى وختم سليماني، نمشي بالاجسام دام الروح مفهية. بالعز يا بيرق المطران لك شاني، لا تخدم فيك لك بصمة وماليه، من غير قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كل نابه تحتم الهية. الحمد لله وحده عالي الشاني، اللي خلقنا يمطر مشعشع ضايه، يلي تحدانا يركض لا تحداني، راسي يمطيري ولا تقدر تحدي. اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، امطر ما تنقدر حاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيريه، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيريه. قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية النية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خلى الحراسيس في سوق الشريطيه. شاعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة لي شاعر المية. غني حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية، واليا دعاني سعد في ساعة يلقاني، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، اخويا واقف معه بالوقفة الحية. وعبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل فرقية. ترحيبة باسمهم ويقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس الكبارية، يا مرحبا في حفل من يكرم العاني، اخوي والليلة الوقفات علوية. ما عاد عندي عذر والقافية الخاني، والطير لا صوتت بالراس جنية، يا مطير يا درع جنبي يا اهل الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية. يوم انها بحد سيف وضرب فرساني، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، من فعلنا يكسر الكايخ قوية. معنا عصا موسى وختم سليماني، نمشي بالاجسام دام الروح مفهية. بالعز يا بيرق المطران لك شاني، لا تخدم فيك لك بصمة وماليه، من غير قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كل نابه تحتم الهية. الحمد لله وحده عالي. الشاني، اللي خلقني يمطر مشعشع ضايه. يلي تحداني يركض لا تحداني، راسي يمطيري ولا تقدر تحدي. اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، انطر ما تنقدر حاجة طبيعية. ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوع والرايه مطيريه. ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوع والرايه مطيريه. الضيوف اللي تشرفنا عند نار النهار الوسم ممطورة. مرحبا بالضيوف اللي تشرفنا عند نار النهار الوسم ممطورة. لا حضرنا تشرفنا مواقفنا، لا بتن في نهار الكون مخطورة. الدولة ومن ينسى فعايلنا، صورة تنحكى ومن خلفها صورة. جبنا الاتراك جيش ما يعجزنا، مال الاسطورة الا فعل الاسطورة. علم اللي جهلنا ليتجاهلنا، قلنا ان الراحة دوره ورا دوره. ترى بسيوفنا ويا تساهلنا، فالملاقى اسود فول ونموره. طبعنا الفوز ولا منا تمكنا، نرحب نفسنا من الضد مسرورة. ومن عوايد اهلنا ومن عوايدنا، نبدا في البسملات ونتلي السورة. شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. مرحبا بالضيوف اللي تشرفنا عند نار النهار الوسم ممطورة. لا حضرنا تشرفنا مواقفنا، لا بتن في نهار الكون مخطورة. الدولة ومن ينسى فعايلنا، صورة تنحكى ومن خلفها صورة. جبنا الاتراك جيش ما يعجزنا، مال الاسطورة الا فعل الاسطورة. علم اللي جهلنا ليتجاهلنا، قلنا ان الراحة دوره ورا دوره. ترى بسيوفنا واليا تساهلنا، فالملاقى اسود فول ونموره. طبعنا الفوز ولا منا تمكنا، نرحم نفسنا من الضد مسرورة. ومن عوايد اهلنا ومن عوايدنا، نبدا في البسملات ونتلي السورة. شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. للمعالي ونفس الشيخ منصورة. العبوا يا الادم العب على الطرق الجزيل، خلوا الليلة مساره رفيع شانها، وابشروا باللي يخلص عميل من عميل. دام راسي حي ما مات جبت الحانها. العبوا يا الادم العب على الطرق الجزيل، خلوا الليلة مسرة رفيع شانها، وابشروا باللي يخلص عميل من عميل. دام راسي حي ما مات جبت الحانها. ازهلوها بالقوافي وما يشفى. ذليل، كأنها صرف الجنيحات في قفانها. فيها فاخر بالدويله مزب بنت الدخيل، لا اعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها، لا اعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما لها. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما لها. وردوهم كل بير شراب حظليل، واعذروا في طلبة صارهم مثمانها. قال منزل الغنايم ما ضيعت الدليل، ذوق يا خرشيد باشا لها بنيرانها. ذوقها من كف رابعيها للسيف الصقيل، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها. ملعبي ما صمغ راس رايه ما يميل، كفته بكل من حارجح ميزانها. ملعبي ما صمغ راس رايه ما يميل، كفته في كل من حارجح ميزانها. ما يهاب الموت يقدم ليهاب الدليل، وارث للمجد من ماضيات زمانها. لابت حمر النواظر ليشب الفتن، ينفضح قلب المعادن من فرسانها، ينفضح قلب المعادن من فرسانها. العبوا يا لازم العب على الطرق الجزيل، خلوا الليلة مسرة رفيع شانها. وابشروا باللي يخلص عميل من عميل، دام راسي حي ما مات جبت الحانها. اجهلوها بالقوافي وما يشفى الغليل، كأنها صرف الجنيحات في قفانها. فيها فاخر بالدويله مزب بنت الدخيل، لا اعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها، لا اعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما لها. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما لها. وردوهم كل بير شراب حنظليل، واعذروا في طلبة صارهم مثمانها. قال منزل الغنايم ما ضيعت الدليل، ذوق يا خرشيد باشا لها بنيرانها. ذوقها من كف رابعيها للسيف الصقيل، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها. ملعبي ما صمغ راس رايح ما يميل، كفته بكل من حارجح ميزانها. ملعبي ما صمغ راس رايح ما يميل، كفته في كل من حارجح ميزانها. ما يهاب الموت يقدم ليهاب الدليل، وارث للمجد من ماضيات زمانها. لابت حمر النواظر ليشب الفتن، ينفضح قلب المعادن من فرسانها، ينفضح قلب المعادن من فرسانها. رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، مطرة لا منا على الحق جينا، حنا هلا حنا رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، حنا رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، مطرة لا منا على الحق جينا، حنا هلا الردات رفع ولا نغيب، قدر الجيوش اللي تهز العرينا، ياما رقينا عاليات المراقيب، ياما رقينا عاليات المراقيب، أيماننا وقت الكرم ما تلينا، وسيوفنا وقت الحرايب مخاضيب، حنا ليا منا عطينا واليا بغينا الطيب معاك الطيب، حنا ملاذ الحق واليا انتخينا، حنا الدويلة محتمين المواجيب، حنا الدويلة محتمين المواجيب. العديم العب فخرنا لا غزينا، نلقى بحظ الموت حلوة. تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية. حفلة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل حرية. ترحيبة باسمهم ونقول حساني، باسم سعد بن حلب وسوق البرية. يا مرحبا في حفل من يدري معاني، اخوي والليلة الوفاة علوية. ما عاد عندي العلق ولا بالخاني، ومن الاصوت بالراس جدية. يا طير يا طير عقابي احلى الاكواني، اهل الفعول العظيمة البطارية. يوم لها بعدنا يكسر القوية، ما بعدنا يكسر القوية. معنا عصا موسى وختم سليماني، نمشي بلا ابتسامته يلي تحدانا يركض لا تحداني، راسي بطيري ولا تقدر تحداني. اركض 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 فديتك ويا كل شيطاني، الطير ما تنقد الحاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مقراني، الراس مرفوعة طيرية. ما دام باقي بوجه الارض مقراني، الراس ودرس كتاب الشعر مجاني، مشاعر الصورة يا شاعر ليا. يا حمود السعد لعذب الالحاني، امل لحول الجديدة والحماسيه. واليد علي سعد بساعة يلقاني، اخوي واقف معه بالوقفه الحية، اخوي واقف معه بالوقفه الحية. يا مرحبا بحفلهم في كل حرية، ترحيبة باسمهم ونقولها لساني، باسم سعيد هلا وسوق البرية. يا مرحبا في حفل من يكرم العالي، اخوي والليلة الوقفات علوية. ما عاد عندي عذر والقلب الخالي، والطير لا صوتت بالراس جنية. يا طير يا طير عجنبي احلى الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية. يوم لها بحد سيف ورمح لساني، من فعلنا يكسر الكيف قوية، من فعلنا يكسر الكيف قوية. مع عصا موسى وختم سليماني، نمشي بلا ابتسامته من روح مفدية. بالعز يا بارك المطعن نكشاني، لا تخلي بجمع الناس من داري، والنعم في كل نبه تحتاجها. الحمد لله وحده علي الشاني، اللي خلقنا يمطر بشعشع ضايع. يلي تحدانا طيري ولا تقدر تحدي، اركض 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 فديتك ولا تقدر تحدي، الطير ما تنقد الحاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، الراس مرفوع والرايه الطيرية. ما دام باقي بوجه الارض مطراني، الراس مرفوع والرايه الطيرية. ولا داعاكم طير تقف لها باللي تبي، لا غزاك الوقت ما للكبار للكبار. قولوا يا علو اهلي واحتزم في ملعبي، قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية هدية. ما زينة اخواني، يا مرحبا بحفلهم. الله الله الله، ترحيبة باسمهم ونقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس القبلية، يا مرحبا في حفل من يكرم العالي، اخوي والليل هالوقفات علوية، ما عاد عندي عذر والقفير غالي، وقرر صوتت بالراس جنية، يا مطير يا العجب يا الفعول عظيمة البطولية، يوم انها قد ما في لساني، من بعدنا يكسر الكايفها قوية، من بعدنا يكسر الكايفها قوية، معنا عسى موسى وختم سليماني، نمشي بالاجسام دام الروح مفهية، بالعز يا بيرك المطران نكشاني، لا تخدم فيك القصة ومالية، ما بالي قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كلنا بتخدم الهية، الحمد لله وحده عاني الشاني، اللي خرجنا ينطر بشعشع المية، يلي تحداني يركض تحداني، راسي يطيري ولا تقدر تحدي، اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، انطر ما تقدر حاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، الراس مرفوع والرايه مطيريه، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، الراس مرفوع والرايه مطيريه، كل الشواعر تركضني وتساني، الشعر والنية حقية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، الحراسيس في سوق الشريطية، شعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة يا شاعر المية، غني حمود السعد في عقبال الغالي، أو اللحون الجديدة الحماسية، واليد علي سعد في ساعة يلقاني، أخويا واقف معه بالوقفة الحية، أخويا واقف معه بالوقفة الحية، عبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم. ترحيبة باسمهم ونقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس القبلية، يا مرحبا في حفل من يكرم العاني، اخوي والليلة هالوقفات علوية، ما عاد عندي عذر ولا بيرخاني، والله لا صوتت بالراس جنية، يا طير يا طير عجبي يا اهل الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية، يوم انها بحد سيف ضرب بلساني، من بعدنا يكسر الكايف القوية، من بعدنا يكسر الكايف القوية، معنا عصا موسى وختم سليماني، مشي بالاجسام دام الروح مفهية، بالعز يا بارك المران نكشاني، لا تخدم فيك القصة ومالية، ما قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كلنا بتخدم الهية، الحمد لله وحده عاني الشاني، اللي خلقنا يلي تحداني يركض لا تحداني، راسي يطيري ولا تقدر تحداني، اركض اركض. ملعبي تنفض الارض ويطير الغبار، ولا دعوكم طير تقف لها باللي تبي، لا غزاك الوقت ما للكبار الا الكبار، قول يا علو اهلي واحتزم في ملعبي، قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية النية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خلى الحراسيس في سوق الشريطية، شعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة يا شاعر المية، غني حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية. عسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل الله الله الله. ترحيبة باسمهم ويقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس الكبارية، يا مرحبا في حفل من يكرم العاني، اخوي والليلة الوقفات علوية، ما عاد عندي عذر والقافية الخالي، ومطير لا صوتت بالراس جنية، يا مطير يا درع جنبي يا اهل الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية، يوم انها بحد سيف وضرب فرساني، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، معنا عصا موسى وختم سليماني، ونمشي بالاجسام دام الروح مفنية، بالعز يا بيرق المطران الكشاني، لا تخدم فيك لك بصمة ومالية، من غير قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كل نابه تحتم الهية، الحمد لله وحده عالي الشاني، اللي خلقنا يمطر مشعشع ضايع، يلي تحدانا يركض لا تحداني، راسي مطيري ولا تقدر تحدي، اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، امطر ما تنقدر حاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيريه، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيريه، قل الشواعير تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية هنيه، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خلى الحراسيس في سوق الشريطيه، شاعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة يا شاعر المية، غني حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية، واليد علي سعد في ساعة يلقاني، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، وعبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل فرقية، ترحيبة باسمهم ويقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس الكبارية، يا مرحبا في حفل من يكرم العاني، اخوي والليلة الوقفات علوية، ما عاد عندي عذر والقافية الخالي، والطير لا صوتت بالراس جنية، يا مطير يا درع جنبي يا اهل الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية، يوم انها بحد سيف وضرب فرساني، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، معنا عصا موسى وختم سليماني، ونمشي بالاجسام دام الروح مفنية، بالعز يا بيرق المطران الكشاني، لا تخدم فيك لك بصمة ومالية، من غير قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كل نابه تحتم الهية، الحمد لله وحده عالي الشاني، اللي خلقنا يمطر مشعشع ضايع، يلي تحدانا يركض لا تحداني، راسي مطيري ولا تقدر تحدي، اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، امطر ما تنقدر حاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيرية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيرية. الضيوف اللي تشرفنا عندنا النهار الرسم ممطورة، مرحبا بالضيوف اللي تشرفنا عندنا النهار الرسم ممطورة، لا حضرنا تشرفنا مواقفنا، لا بتن في نهار الكون مخبورة، الدولة ومن ينسى فعايلنا صورة تنحكي. إن الرحى دوره ورا دوره، ترى بسيوفنا ويا تساهلنا، فالملاقى أسود خول ونموره، طبعنا الفوز ولا منا تمكنا، نرحم نفسنا من الضد مسرورة، ومن عوايد أهلنا ومن عوايدنا، نبدأ في البسملة ونتلي السورة، شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. مرحبا بالضيوف اللي تشرفنا، عند نار النهار الوسم منطورة، لا حضرنا تشرفنا مواقفنا، لا بتن في نهار الكون مخطورة، الدوينا ومن ينسى فعايلنا، صورة تنحكى ومن خلفها صورة، جبنا الاتراك جيش ما يعجزنا، ما للاسطورة الا فعل الاسطورة، علم اللي جهلنا ليتجاهلنا، قل له ان الرحى دوره ورا دوره، ترى بسيوفنا واليا تساهلنا، فالملاقى اسود خول ونموره، طبعنا الفوز ولا منا تمكنا، نرحم نفسنا من الضد مسرورة، ومن عوايد أهلنا ومن عوايدنا، نبدأ في البسملة ثم نتلي السورة، شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، شيخنا بندر الشملاني قايدنا، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة، للمعالي ونفس الشيخ منصورة. العبوا يا الادم العب على الطرق الجزيل، خلوا الليلة مساره رفيع شانها، وابشروا باللي يخلص عميل من عميل، دام راسي حي ما مات جبت الحانها. العبوا يا الادم العب على الطرق الجزيل، خلوا الليلة مسرة رفيع شانها، وابشروا باللي يخلص عميل من عميل، دام راسي حي ما مات جبت الحانها. اجهلوها بالقوافي وما يشفى الغليل، كانها صرف الجنيحات في قفانها، فيها فاخر بالدويله مزب بنت الدخيل، لا اعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها، لا اعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما لها، يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما لها، وردوهم كل بير شراب حنظليل، واعذروا في طلبة صارهم مثمانها. قال منديل الغنايم ما ضيعت الدليل، ذوق يا خرشيد باشا لها بنيرانها، ذوقها من كف رابعيها للسيف الصقيل، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها. ملعبي ما صمغ راس رايح ما يميل، كفته في كل من حارجح ميزانها، ملعبي ما صمغ راس رايح ما يميل، كفته في كل من حارجح ميزانها، ما يهاب الموت يقدم لياها بالدليل، وارث للمجد من ماضيات زمانها. لابت حمر النواض اللي يشب الفتن، ينفضخ قلب. المزب بنت الدخيل، لاعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها، لاعتلوا فوق الاصيلات في ميدانها. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما نهى. يوم جيش الترك يطلب يريد المستحيل، أدبوا أهل البطولة بضرب ما نهى. وردوهم كل بئر شراب حنظليل، واعذروا في طلبة صارهم مثمانها. قال من ذي الغنايم ما ضيعت الدليل، ذوق يا خرشيد باشا لها بنيرانها. ذوقها من كف رابعيها للسيف الصقيل، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها، يوم بقعة قام يرقص لكم شيطانها. ملعبي ما صمت راس رايح ما يميل، كفته في كل من حارجح ميزانها. ملعبي ما صمت راس رايح ما يميل، كفته في كل من حارجح ميزانها. ما يهاب الموت يقدم لياها بالدليل، وارث للمجد من ماضيات ازمانها. لابت حمر النواظر ليا شب الفتن، ينفضح قلب المعادين من فرسانها، ينفضح قلب المعادين من فرسانها. رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، مطرة لا منا على الحق جينا، حنا هلا حنا رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، حنا رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، مطرة لا منا على الحق جينا، حنا هلا الردات ربع ولا نغيب، قدر الجيوش اللي تهز العلينا، ياما رقينا عاليات المراقيب، ياما رقينا عاليات المراقيب، أيماننا وقت الكرم ما تلينا، وسيوفنا وقت الحرايب مخاضيب، حنا ليا منا عطينا عطينا، واليا بغينا الطيب معاك الطيب، حنا ملاذ الحق واليا انتخينا، حنا الدويلة محتمين المواجيب، حنا الدويلة محتمين المواجيب، على ديم العب فخرنا لا غزينا، نلقى بحظ الموت حلوة المشاريب، يشهد لنا التاريخ يا ما وطينا، ويا ما رفعنا قدر كل الأصاحيب، ويا ما على السجن مهار اعتلينا، ويا ما فصلنا روس عقبال شاني، ويا ما فصلنا روس عقبال شاني، ويا ما على درع الحصون التقينا، حتى حصدنا دروعها للحطاطيب، مع شيخنا من دي حنا مشينا، لا عيب يدخلنا ولا ندخل العيب، حنا ملاذ الحق واليا انتخينا، ايادي مرعب محتمين المواجيب، ايادي مرعب محتمين المواجيب، حنا رموز المجد دنيا ودينا، ولا الثلاث المعجزات الاصاعيب، مطرة لا منا على الحق جينا، حنا هلا الردات ربع ولا نغيب، قدر الجيوش اللي تهز العلينا، ياما رقينا عاليات المراقيب، ياما رقينا عاليات المراقيب، أيماننا وقت الكرم ما تلينا، وسيوفنا وقت الحرايب مخاضيب، حنا ليا منا عطينا عطينا، واليا بغينا الطيب معاك الطيب، حنا ملاذ الحق واليا انتخينا، حنا الدويلة محتمين المواجيب، حنا الدويلة محتمين المواجيب، على ديم العب فخرنا لا غزينا، نلقى بحوض الموت حلوة المشاريب، يشهد لنا التاريخ يا ما وطينا، ويا ما رفعنا قدر كل الأصاحيب، ويا ما على سرج المهار اعتلينا، ويا ما. فصلنا روس عكفان شاني، ويا ما فصلنا روس عكفان شاني، ويا ما على درع الحصون التقينا، حتى حصدنا دروعها للحطاطيب. مع شيخنا من دي حنا مشينا، لا عيب يدخلنا ولا ندخل العيب. حنا ملاذ الحق واليا انتخينا، ايادي مرعب محتمين المواجيب، ايادي مرعب محتمين المواجيب، ايادي مرعب محتمين المواجيب. حنا ملاذ الحق واليا انتخينا، ايادي مرعب محتمين المواجيب، ايادي مرعب محتمين المواجيب، ايادي مرعب محتمين المواجيب. ملعبي تنفض الأرض ويطير الغبار، ولا دعوكم طير تقف لها باللي تبي، لا غزاك الوقت ما للكبار الا الكبار. قول يا علو اهلي واحتزم في ملعبي، قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية هنية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خلى الحراسيس في سوق الشريطية، شاعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة لي شاعر المية، غني حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية، واليا دعاني سعد في ساعة يلقاني، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، وعبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل الله الله الله، ترحيبة باسمهم ويقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس الكبارية، يا مرحبا في حفل من يكرم العاني، اخوي والليلة الوقفات علوية، ما عاد عندي عذر والقافية الخاني، والطير لا صوتت بالراس جنية، يا مطير يا درع جنبي يا اهل الاكواني، يا اهل الفعول العظيمة البطولية، يوم انها بحد سيف وضرب فرساني، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، من فعلنا يكسر الكايخ قوية، معنا عصا موسى وختم سليماني، ونمشي بلا اجسام دام الروح مفنية، بالعز يا بيرق المطران لك شاني، لا تخدم فيك لك بصمة ومالية، من غير قاصر بجمع الناس من داني، والنعم في كلنا به تحتم الهية، الحمد لله وحده عالي الشاني، اللي خلقنا يمطر مشعشع ضايع، يلي تحدانا يركض لا تحداني، راسي مطيري ولا تقدر تحدي، اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، امطر ما تنقدر حاجة طبيعية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيرية، ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوعة والرايه مطيرية، قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية هنية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خلى الحراسيس في سوق الشريطية، شاعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة لي شاعر المية، غني حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية، واليا دعاني سعد في ساعة يلقاني، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، وعبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في كل فرقية، ترحيبة باسمهم ويقولها لساني، باسم سعيد هلا بروس. من فعلنا يكسر الكيخ قوية، من فعلنا يكسر الكيخ قوية. معنا عصا موسى وختم سليماني، نمشي بالاجسام دام الروح مفهية. بالعز يا بارق المطران لك شاني، لا تخدم فيك لك بصمة ومالية. من غير قصر بجمع الناس من داني، والنعم في كل نابه تحتم الهية. الحمد لله وحده عالي الشاني، اللي خلقنا يمطر مشعشع ضايه. يلي تحداني يركض لا تحداني، راسي يمطيري ولا تقدر تحدي. اركض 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 فديتك ويركض كل شيطاني، امطر ما تنقدر حاجة طبيعية. ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوع والرايه مطيريه. ما دام باقي بوجه الارض مطراني، فالراس مرفوع والرايه مطيريه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل القرآن فكرمه وخلق الإنسان فعلمه. من بعدها نأتي بالصلاة على رسول الله محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلوات والتسليم. حضورنا الكريم من شيوخ القبائل ومن رجال الأعمال وإخواننا وأصدقائنا الأعزاء وجميع الحضور من داخل أنحاء المملكة الغالية وخارجها. هذا المساء يا من تجمعتم تشاركون وتباركون وتهنئون داعينا ومضيفنا سعيد بن محمد الملعبي الذي يرحب بنا جميعا هذا المساء هو وإخوانه هذه الليلة حين يحتفلون بذهاب الشابين عبد الله وسعد. باسمي وباسمهم نسك إليكم أسمى آيات الترحيب، فمرحبا ترجف مرحبا ثم مرحبا ثم مرحبا، مرحبا عدد الرمال وعدد ذرات الجبال، ومرحبا بكم كل باسمه. أهلا بكم من أتى من بعيد متجشما على السفر ليحضر هذه المناسبة الغالية. أهلا بكم إخوانا وأصحابا في هذه الليلة السعيدة. القول من هذا المنبر في مستهل هذا الاحتفال المبارك هي المباركة لعريسينا، كقول المصطفى صلواته وسلامه عليه حينما قال: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بخير. نسأل الله كما جمعنا وإياكم في هذه الليلة أن يجمعنا وإياكم ووالدينا ووالديكم والمسلمين أجمعين في مستقر رحمته، إنه القادر على ذلك. يا مرحبا ابن حضر إعداد دار من الوسم ضحى منطور، وإعداد ما جا الجنوب الساب واللي ظروفه حدث معذور. يا مرحبا ابن حضر إعداد دار من الوسم ضحى منطور، وإعداد ما جا الجنوب الساب واللي ظروفه حدث معذور. للناس شكل ولله مراد ومسير عبدك غمر مامور، لكن يجينا حرة الميعاد ويحاول يجيب بالمقدور. لو كل حج دعائه فات كان اصبح السعي به مشكور. شب الظفر يلي لها معتاد، سقل النساء النشامى فرح وسرور. العود تمره لكم رقاد وسط النشامى يروح بخور، وجلال بن عليها جناد يقعد الروس الطناخة تفور. اللي دعانا نجيها حشاد نرتب انفوسنا في الدور. هنيت وانا اول الرواد، هنيت ما في الرجال. بخلافنا ما حد قعد مذكور، طبع لنا من سالف الأجداد عظيم. يا سلمنا المقبور تراحب وأقولها تعداد طق المطر في الخايع المنطور. أما الآن مع الشاعر علي ناصر الخيمي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم، مساكم الله بالخير ومبروكين وبالرخاء والبنين. البارحة ما حد درى وش جرالي ولا ويش سويبي ولا ويش سويت مع هاشم يوم التقيت اتكالي واسترسلت مع المشاعر وغنيت على البيت يوم ان الطريق استوالي وعقحت ما فيها ضيحة ويا ليت غير نجوم المرقبات العوالي زينة سما رب فرض حجة البيت ودرجت دراجة والمحالي وبغيت هرجة صاحب فيه موحيد لباس للي كل ما ضاق بالي دورت في الجوال رقمه ودقيت غالي وانا عنده بلا شك غالي يدري وندري بالغلا لو تجافيت سترغل بيني وبين التوالي رفقة شرف ما هي برفقة سرابيت لكن في دار الليالي بدالي من هالجفا وانا ما ظني ترديت يوم كنت طلالة طالي من طلالي واسرق هالشيطان خيل العفاريت ثم الحوافر ناحلات الحوامل ضد البحور مقطعات الخداخيك والحجر وعظامهن اعزاني وعيونهن تكبس سواق الجماريت مجالهن عجل زماله الرالي خيم مع الصبر على الحي والبيت وصاحب تقطعها كريم اسباني وربهن ولا مضيع على هيك وصاحب تقطعها كريم اسباني وربهن ولا مضيع على هيك وربهن دون من الناس الخالي ما فيه غير نار بعض الطواغيت ومرحان دوما فرمتها ليالي غدتهم عجب السنين السواحيك يمين نبته منبط السيف بالي وحصاه من سافر دواري منابيك ويس بعد ديس وعد الطوالي وقن السبيل وجر سبعة تناهيد وحول لصف اليمين الشمالي ويقول ما تدري على ما تمنيت واليوم انا بنشد قبل الحلال يعلل ترى التعليل برهان تثبيت يا معرب المنشد عمام وخوالي وش السماي اليوم عني تخليت بلا جابه منك على سؤالي وهم خطاي ان كان بالرد اخطيت وان كان ماني بالخطيه مثالي اعطيتك الواقع ومنها تبريت انا تورطني على احبالي واحرص على الرفقه اللي اصبحت ومسيت عدها نفسي براس مالي وهمزه وصل تنحي بي وين ما انحيت ماني رفيق الرمل البريالي واليندها مصروفه عنه كفيت وان كان حكلك بدون حكالي وصدقني ما وحيت وما وحيت وقضيت هذه قضيه من قضايا الاطوال لكن بقصرها على ما توريت والحلم خله لين ياقف قبالي واخذ النصيحه كان معي اسمه الرجل ما يصغي يلقيه لموضالي ولا تاخذه هرجة عمق ما هبيت يضيع بين الواقع والخيال والاستشاره في عيون النواحي تنشد وتكفيك التجارب بحالي جربت لين التجارب توليت وصلاه ربي واختار قولي في نهايه مقالي صلي على طه معي يوم صليت السلام. اما بالنسبه للقصيده المنقيه منقيه ابو شيخه مني قصيده المباني يقول يا رقعه الرايه وجه العيون عيون لان الماضي في النظام في النوم يصحي فما تبرد ضمايرنا ولا نطعم المطعوم الا ما تسمى نفسه اللي المالي تقدم يا ابو شيبه بدوده حدث اللون عوايد الفصل كنت حتى تميل على رؤوس عندك لما انكسرت الحوض كما الحر الاشقر والسعد في مخاليبه على رؤوس عندك لما انكسرت الحوض كما الحر الاشقر والسعد في مخاليبه لان المركز الاول وذا بس المقسوم ملك اخيار القوش والناس تدريبه اللي عودت القلب وجا فيه فرق خشوع ملك اللي عودت القلب وجا فيه فرق خشوع نحب الخصم عنها ونجود مضاريبه طباح انها لها تراعى تقول قلوب تغيظ الحسود اللي قريبه محاضيبه لها خدة مسله لها عاد مزنوق علىها رسوم الغار تسرق لها هيبه ومن دونها ما نذبح الا عقيده القوم تعود هقاء ومن هقاها على الخيبه يذوق الندامه في ضحى يومها المشهور طلع عاقل بنا حانه منديبه اللي صبوا الفنجان والجو فيه ضيوف. النار تاليها رماد النخال. هذه تتكلم على رجال الحكي، واللي يسمع الحكي واللي فاخر بجده ونعم كل اللي فاخر بجده، ولكن في ناس ما عنده سالفة الا فخر بجده. لو نفع الناس ما غير فخر جد جد، هو انا عايش معهم ما انا عايش مع جد. فيقول يا ليل لو خيمت بغطاك يا ليل لابد ما تنزاح وغطاك زايد، لو ان في ظلماك ظللت تضليل الصبح للميزه بكشف الدلايل. من كان له حق يجيدون تأجيل متساوي الميزان ما هم مايل، هم الله لو بدت بالغرابيل وردت على الغافل، جميع الوسائل صيور كربتها تجيب التساهيل وتهون كل شيء بالمصايب جلال. لو بالردي معها يحط المحاكيم راعى الردى والدون راعى الرزايل، اللي مع العالم يبث الباطيل مش عباد الله القوم وقايل، يجيك يركض يكسب له محاصيل مثل المراسل لا سعى بالرسايل. يوم معك اليوم الاخر التحويل حسب الطلب حول وجاب البداية، والناس ما تكبر على الناس تكويل البعض ولا البعض صدغه تمايل يسمع كلام اللي تزف الاقاويل، غيبونه بالحيل والمحايل من دون برهان ومن دون تدريب، يجيك مثل اللي طلع بالحطايل ينفخ ويطبخ خم ويحط ويشيل سمع الجنود الزرق وصله نزايل. يقول حنا يوم جيل قبل جيل حنا وحنا ويدعونا روايل، حتى ايش لو قدك يقول جول الخيل النار تاليها رماد النخايل. حتى ايش لو قدك يقول جول الخيل النار تاليها رماد النخايل. لو صار ملك طيب بين الرياجيل ما ينفعك من كان صاير وقال، والطيب بين سنة أبدي وسيل يبي لا الجود ولا الجمايل، ويغيب عن عين الردي بارد الحيل اللي علومه تنتهي بالفشايل. لا تطلب الماضي وحاضر التزوير سائل مع العالم ولا من صمايل، وقلت القاله وصارت دهاويل سمات الأذنب تتقي بالخمايل. الماضي السابق غددون تهويل وانت وقت اليوم يا بالفعايل، ابعد تلقى بالرياض المقابيل يعود القوطي راس الفضايل. يا نازل الوادي حذارا من السيف لا صار من زارك بدرب المسايل، ارفع مقامك عن طمان المنازل خلك على الضفة ووطن الرحايل، وان كان ما ميز بالعدل والميل ضايع ومثلك يضيع القواي. سلام. صح لسانك يا ابو غالي ما قصرت. اما الان مع الشاعر عبد الله مشبب العتيبي فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم بكل خير. ويا عبد الله. من تبع سنة الهادي عليه السلام يوم عض الصحاري بشر بالنجوع. والقصيدة الثانية أقول فيها ما بين حرب النجوم وبين حرب السلاح، دارت حروب الهوى والناس في بالها، وما بين سل السيوف وبين زرق الماء، طعن الخناجر جنوب الدار وشمالها، وبين الوصل والقطيعة كيف نجى السماح، والناس بجسامها موجود سلالها. في عصرنا اللي مر بموجة الانفتاح، الناس بأفعالها ما عزت أقوالها. يا كم من ليل نهض الوقت كم شيخ ناح، أشرح على الدلة اللي كسر فنجالها، والخوة البايرة ما وصلت للنجاح، نصيحتي للعنا دور رجالها. اترك خوي على الواجب اللي قام طاح، ترك العظامه الا من دنة اطفالها، والزم خوي على نهج الرضا والصلاح، كثرة كلام اللبس يثبت عقالها. ما دارت العجله الا من قوي الرياح، يلا بغيمه تركدها بنزالها، اللي يريحني من الضلع لا ما يزاح، والشجره اللي تظل ظل ظلالها. يا طير ود الرساله وسط بالجناح، تاصل ضمير يميز مثل احوالها. اسقيت من يستمع عذب الزلال القراح، والناس بعقولها والدار برجالها، وختامها زنجر الرعاد والبرق لاح، ابوك لاحت ولكن تفرق اشكالها. سلام. صح لسانك يا عبد الله على الصوت. أما الآن وفي الختام مع شاعرنا المبدع محمد بن سلمان الميموني، فليتفضل. محمد بن سليمان الميموني، عفوا. محمد سلمان الميموني. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع، والله يبارك لهم ان شاء الله ويوفقهم التوفيق القادم. يقول لست الطروق والقاف والحول. ذاك الوقت ما للكبار الا الكبار. قول يا علو اهلي واحتزم في ملعبي. لا غزاك الوقت ما للكبار الا الكبار. قول يا علو اهلي واحتزم في ملعبي. قل الشواعر تذكرني وتنساني، انا زبون الشعر والنية هنية، ما جيت اغني على لحي وليحاني، خل الحراسيس في سوق الشريطية. شعر ودرس كتاب الشعر مجاني، من شاعر الصورة يا شاعر المية. غني يا حمود السعد في عذب الالحاني، ابلحون الجديدة الحماسية. واليا دعاني سعد في ساعة يلقاني، اخويا واقف معه بالوقفة الحية، اخويا واقف معه بالوقفة الحية. وعبد الله وساعد عندي حسبة اخواني، يا مرحبا بحفلهم في الله.